يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ يا رب تكونوا بخير. بس اريد افتهم الموضوع، شنو سالفة الاطفال اللي بالبارات؟ هذا ثاني طفل بالبارات. تتذكرون الطفل ذاك؟ الطفل هو حسون، راح يظهر قدامكم حاليا بالفيديو. يا صديقي العسل، هذا الطفل اللي سوى ضجة عالمية جدا في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي ظهر وحاليا هو الفيديو قدامكم، اكيت فلوس في الملاهي والحكومة ظلت تدور عليه 3 ايام. طلع اخير شيء يشتغل، والعفو، امه تشتغل بالبارات راقصة ليلية وهو جاي وياها. وحاليا هذا الثاني هسه راح يظهر قدامكم، يعني ما اعرف شنو السالفة. حبايب قلبي، حاليا هذا هو الفيديو قدامكم، هذا هو من صغره بالملاهي والبارات الليلية. ايش راح يصير؟ نبي جامع. شوف اكثر الناس.